بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بإذن الله راح نشرح بحر المتقارب. بحر المتقارب استعمالاته يجي تام ومجزوء. التام الشطر الواحد نكرر فيه قالب فعول 4 مرات، يعني البيت يتكون من قالب فعول 8 مرات، هذا التام. أما المجزوء اللي هو قالب فعول نكرره 3 مرات. نبغى نجي الآن نقسم فعول إلى أو نقطعها فعول فعول فعول، مثل ما اتفقنا نقف عند الحرف الساكن. هنا الحرف الساكن الواو، فيصير فعو. الحرف الساكن هنا النون لن. 3 2 3 2 نكررها بكل القوالب. أقرب مثال أو لحن على بحر المتقارب اللي هو اللحن فعول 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 فعول. فيه الأبيات الشهيرة وراح تسهل عليكم الموضوع إن شاء الله، اللي بلادي بلادي منار الهدى، بلادي بلادي منار الهدى. لو نيجي نقسمها: بلا حرف ساكن الألف 3 دي 2 بلا 3 دي 2. بلادي بلادي منار الهدى، فعول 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 فعول.